السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير. كيف العادة كنبغيكم كاملين وكنوجه لكم تحية كبيرة. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، هما اللي كيحفزوني وتيخلوني انني نستمر. كنبغيكم من قلبي وشكرا لكم وشكرا الناس اللي متابعيني، كنحماق عليكم، شكرا. ولكن خلوا لي واحد البصيمه، كلكم كنخبركم كاملين كاملين، الله يحفظكم ليا. هنا على بركة الله كما شفتوا معايا غادي ندير معكم واحد الطاجين اللي بالخضره، نتمنى الى الاعجاب ديالكم. هنا كما شفتوا عندي جوج بطيطات والشيفلور والبصله وواحد الحامضه وبخزو كما شفتوا معايا. نتمنى الفيديو الى الاعجاب ديالكم، كل شيء على البساطة واللهم قنعنا يا خوتي. هادشي اللي كاين هنا كما شفتوا هنايا عندي الدجاج وعندي الثومه. نتمنى الفيديو الى الاعجاب ديالكم، بقاو مع الفيديو الى عجبكم. طبعا هنا كما شفتوا عندي الفليفله يا خوتي، فليفله وشوية ديال الزيتون، وهادشي اللي كاين عندي الوداد الرجاء. هادشي اللي كاين اخوتي. وهنا عندي كما شفتوا القزبور، وبقاو مع الفيديو الى عجبكم طبعا. وهادشي اللي كاين اخوتي كما شفتوا معايا اخوتي. من بعد ما قديت البصله ديالي، نتمنى الفيديو الى الاعجاب ديالكم. هنا درت الربيع، درت الحامضه اخوتي واللحم اللي قسم الله وشوية الربيع، وهادشي اللي كاين هنا كما راكم تشوفوا معايا. من بعد ما قديت البصيله فوق الطاجين، انا بصراحة كلشي كنردو في دقه واحدة كما راكم تشوفوا معايا في الفيديو. وهادشي اللي كاين كلشي ما كاين غير كاين. وهادشي اللي كاين اخوتي هنا كما شفتوا. من بعد ما رجعت لكم كما راكم تشوفوا في الفيديو، غادي نحاول ناخذ هذوك البطيطات كنقادهم في الجناب. وهادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو الى الاعجاب ديالكم وما تبخلوش علينا كيف دائما. كنبغيكم كاملين اخوتي. كما راكم تشوفوا الفيديو كما قلت في الاول، انا ما كنقليش اللحم لانه كتعرفوا الزيت وكثرة تاع سميتو الريحة في الدار على والو، داكشي علاش انا كنصب direct. وبصراحة كيجي زوين، كيستحق تجربه بحال هكا، يعني كتردوه مباشرة غير بالنسبة للحم ولا الدجاج ولا كنشرملوه هو الاول وكنديروا عليه بصيله وكما شفتوا معايا، وكنقدو عليه خيزو سميتو، وكنرميو عليه البطاطا كما راكم تشوفوا معايا. من بعد ما قديتو غادي ندوز مباشرة باش نحطو فوق البوطه. وهنا كما شفتوا غادي نحاول نقيها من بعد ما وجدت الطاجين ديالي، غنردو فوق العافية. هنا كما شفتوا من بعد ما رديت الطاجين ديالي فوق البوطه، غادي نقطع هذيك الشوفله كما راكم تشوفوا. الشيفلور صراحة لقيتو نقي كما راكم تشوفوا معايا، ما لقيتوش ما فيه حتى شي حاجة. وهادشي اللي كاين هنا كما شفتوا نقيتو لانه هو اصلا نقي، وعاودت غسلته كما راني نقول اخوتي، سمحوا لي. ودابا غادي نردو وغادي نقطع ديك الحامضه اللي شفتو من بعد ما عصرت داك الماء ديالها في الدجاج، غادي ندير مع هذوك القشور ديال الحامض، ما غاديش يضيعوا، انما كما راكم تشوفوا غادي نغسل هاد الشوفله هادي وغادي نديرها في الكاسرونه باش ندوز مباشرة نقطع داك الحامض وغادي نردها طيب. وهادشي اللي كاين، بقاو مع الفيديو.